يلا. يما يما عيوني يما ولد يما ولد يما قضان والبو محمد جاي ياكلوني، طيب يما جاي ياكلوني وباوع القاع ما مش مية. ولد يما وين اروح يما؟ ولد يما يما طلعوا المشواية يما، يا دق الزيت كله على جلاوي، يا دق الزيت. وش نسمي؟ ولك لا تغلط، ولك نجيح، ولك انت وحميد هذا الجواد نجيح، كفان ابو ايمن هذا ابو الحرق، طيب ابو ايمن، ابو ايمن بحظك وبغتك ابو ايمن. ولك ابويا، ولك ابويا يا يابا يا ابويا. الا شو تسوي وداعت علي بن ابي طالب. انت ما عندك فريخات خايف الجيح، ولك نجاح خايف، خايف بحظك وبريشاتك نجاح، ولك كنت العب بالشط جابني يمكن النغوله، النغوله لابو محمد، ولك نجيح انت وحميد خويا.